بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هوريكم إزاي تسجيل مقطع صوتي على التليجرام، وفي حاجات كده حاجتين ممكن نعملهم في المقطع الصوتي هقول لكم عليهم حالا. بصوا كده على اليمين عندي هنا هلاقي يا إما هلاقي المربع دوت اللي في وسطيه دايرة، يا إما هلاقي علامة المايك. لو لقيت علامة المايك دوت دوست عليها دوسة خفيفة هتديني المربع. طب المربع ده بيسجل ايه؟ المربع ده بيسجل فيديو. لو دوست عليه دوسة مطولة هيعمل ايه؟ دوست كده هيبتدي ايه؟ يسجل فيديو. طبعا ايه، انا الكاميرا عندي قافلاها فمش باين الفيديو. واول ما اشيل ايدي وبعدين انا لو شديت فوق كده لغايه القفل هيفضل يسجل في المقطع الفيديو كده لغايه لما نخلص. انت طبعا لو حد عايز ايه يسجل فيديو خلصت هعمل ايه؟ علامة ان انا ابعت الفيديو من هنا. طبعا انا مش هبعته، انا هكتب الغاء. تمام. طيب دي حاجة الغاء. طبعا هنا معلش انا هدوس عليها بعد بس اللي انا بسجل منه ده، هدوس على كلمة الغاء فكده ما بعتوش. طيب انا عايزة ابعت مقطع بقى صوتي، هعمل ايه؟ هغير علامة المربع ده، هدوس دوسة واحدة بس لغاية لما تجيلي علامة المايك. طيب ممتاز جدا. هدوس على المايك واروح شادة لفوق شادة لفوق لغاية لما اوصل لغاية القفل. خلاص اشيل ايدي بقى وابتدي اسجل اللي انا عايزاه. شايفين الكاونتر او العداد اللي على الشمال اللي جنب النقطة اللي بتولع وتطفي ده؟ هنا هيبتدي ايه؟ هيبتدي يعد معايا ويشتغل معايا التسجيل بتاعي. تمام. طيب قبل ما ابعت الرسالة بتاعتي هروح دايسة هنا كده واروح شادة لفوق شادة لفوق لغاية لما اوصل لغاية القفل. خلاص اشيل ايدي بقى وابتدي اسجل اللي انا عايزاه. طيب انا دوست على طبعا الزرقاء، الدايرة الزرقاء دي اتبعت على طول الصوت بتاعي للجروب. طيب انا لو عايزة ابعت رسالة نصية، رسالة او حتى لينك بتاع فيديو، ومش عايزاه يروح دلوقتي، عايزاه يروح في وقت معين، عايزاه يروح مثلا بكرة الساعة 9 الصبح، هعمل ايه؟ هدوس على علامة السهم الازرق اللي على اليمين دي دوسة مطولة شوية كده، هيطلع قدامي حاجتين: جدولة الرسالة او ارسال بدون صوت. لو دوست على ارسال بدون صوت دوت ايه؟ هيتبعت للمشتركين اللي عندي كلهم في القناة بدون صوت. علشان ايه؟ لو مثلا انا هبعته في وقت متأخر مش عايز اعمل لهم اي ازعاج. لو دوست على جدولة الرسالة يبتدي يديني التواريخ اللي عندي. مثلا اليوم طبعا عايز ابعتها بكرة اللي هي 22 نوفمبر، هروح شادة كده وكاتبة 22 نوفمبر. طيب 22 نوفمبر، وابتدي بقى اشوف الساعة انا عايزة ابعتهم الساعة كام. عايزة ابعتهم مثلا الساعة 6 الصبح، خلاص هشد كده واظبط الوقت معايا 6:00، يبقى كده ارسال بتاريخ 22 نوفمبر عند الساعة 6. هدوس على ارسال ده. اول ما ادوس على ارسال هيروح ايه؟ الرسالة مبعوثة على طول على الجروب. تمام. انا مش هبعتها برضو لان انا مش عايزة ابعتها يعني. فانا كده وريتكم ازاي تبعتوا رسالة مجدولة، ازاي تبعتوا رسالة ما تعملش ازعاج، ما تعملش صوت، كمان ازاي نسجل فيديو، وازاي نسجل صوت. شكرا على حسن المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.